الناس اللي بتزرع بالصفيح او بالاكياس او بالقصريه او بالقصيص الشغل ده كله غلط. طب هتقول لي ليه ما ينفعش نزرع بالصفيح؟ طبعا احنا هنا في جو ساحلي فالشمس حاره جدا. طبعا الشمس هتيجي هتسخن الصفيح ده، تمام، او الصاج ده. لما بيسخن الحراره بتنزل لتحت الجذور، لان الصفيحه دي نازله لحد الجذور، فاحنا كده بنعمل اجهاد للشجره، والشجره هيجي لها اجهاد زي كده، وهتلاقي الشجره كلها نواشف ومعظمها نواشف، وجذور الشجره مش هتمتد في قلب الارض، وهتفضل الشجره دي واقفه زي كده. طبعا الاكاسيا الجلوكا دي مزروعه بقالها دلوقتي يجي سنتين او 3 سنين ولسه بنفس الوضع كده. ليه بقى؟ سبب من ضمن الاسباب انها مزروعه بالصفيحه. طب بتاع المشتل يقول لك اقطع الصفيحه من تحت، الصفيحه هتدوب، الكلام ده كله ده كلام كله فاضي. الصفيحه دي عشان تدوب هتاخد لها 3 4 5 سنين عبال ما تدوب، وفي خلال الخمس سنين دول هتكون جذور الاكاسيا الجلوكا او الشجره المزروعه فيها التفت حول بعضها جوه، ويحصل التواءات في الجذور بتاعه الشجره. تاني حاجه برضو لو احنا زارعينها يعني والصفيحه واطيه قوي والشجره دي بتشرب ميه على طول، الصفيحه دي هتعمل عمليه اعفان جذور للشجره، لان الميه ما بيحصلهاش عمليه تصريف او التصريف بتاعها هيبقى بطيء، فممكن يحصل لها اعفان جذور وتموت. فانت سيبك من اي حد يقول لك ازرع بكيس، ازرع بقصريه، الكلام ده كله غلط. اما اثناء الزراعه لازم الكيس يتشال، لازم الصفيحه تتشال، لازم القصريه تتشال، اي حاجه مزروع فيها. احنا في الزراعه لازم نشيل الكلام ده كله. فاللي هيحصل دلوقتي ايه؟ احنا المفروض هنفحت مثلا من الجنب ده، تمام، ونشوف الصفيحه دي لحد تحت، ونحاول نفك الصفيحه دي خالص ونردم عليها ونسقي الشجره عشان الشجره معانا تستعيد صحتها وتكبر وتنمو وجذورها تتغلغل في الارض، لان الصفيحه دي موقفه النمو بتاعها. مهتم بمجال الزراعة يعمل لي فولو أو متابعة، وما تنسوش تدعمونا باللايك وإعادة النشر.